ودايما مع اطباق يوم الجمعة بطريقتي الخاصة. ودايما نقول لكم يا البنات من الفأل الحسن انه يوم الجمعة كل ما درتي حاجة تاع تفوار كل ما زاد رزقك ان شاء الله. اما لا ديري النية واقداركم تؤخذ من افواهكم. من باب الفأل لا أكثر حبيباتي. واليوم يا البنات راح ندير معاكم وصفة دويدة مفورة بصوص حمراء. كاين اللي يديرها بيضاء، كاين اللي يديرها حمراء، كل واحد كيفاش يديرها. أنا راح نديرها لكم يا البنات بطريقتي. كما شفتوا جبت الطنجرة تاعي، حطيت فيها الدجاج وحطيت فيها البصلة، ربيت الثوم، ندير الزيت، ندير التوابل، ندير كل. شوفوا التوابل يا البنات، من المستحسن انكم ديروا التوابل تاع الشخشوخه لانها صوص حمراء، ولا ما عندكمش ديروا غير راس الحانوت، شوية فلفل كحل وشوية تاع كزبر مرحي وخلاص، وهذه هي. ودائما يا البنات مكعب جامبو ولا نصف مكعب اللي ما نستغناش عليه. هذه هي حبيباتي. راح خلطت كل شيء هكذا مع بعضه، ودرت يا البنات حطيت كلش هكذا باش كلشي يطيب على مرة، فهمتوني يا غالياتي. درت زروديه لانها زروديه هنا يا البنات راح تجي حلوة حلوة حلوة، واش نقول لكم تزيد تحلويها. ودرت وجدت الحمص من هيكا، الحمص تاعي راه طايب يا البنات، ما نرميه غير مع الاخر وخلاص. كما راكم تشوفوا نحطها فوق النار تتقلى، ونجيب الجفنه تاعي ونحط فيها الدويده تاعي هذه ال vermicelle كما نقولوا لها يا البنات. بالك بزاف ما يديروهاش vermicelle مفوره، بالك نتوما ديروها شوربة، ديروها في الشوربة البيضاء، ديروها ça dépend. نبلها بشوية تاع زيت بالطريقة هذه ونحطها في الكسكاس تاعي باه تتفور. والبنات هنا دويده نفوروها مرتين فرات، مرتين. المرة الاولى نبخوها كما حبيتوا انتو، ترشوها بالماء ولا رشوها ب la sauce هذيك اللي كانت طيب. مرتين، لان هي تعرفوا يا البنات ما فيهاش الروح. تفور بكا مرتين ومن بعديك تعاود تتجمر في المرقه باه تشرب هذيك المرقه كاملة، يعني ثم ماهيش راح تعطيك. تما يد هيك ويد هكا. وهنا كنت قاعدة نقلي، خليت كلشي يتقلى. وسر البنه يا البنات راهي في التقليه تاعها، وكي تقليو شوية حطوا هذيك الطماطم، ديروا كمية لاباس بها. انا البنات ما نقدروش نديروا الطماطم هذيك اللي طيبناها، نديروا غير طماطم صبره، لانها les pâtes تحب هذوما المعلبه، هذه الطماطم المعلبه. نقلي كلش مع بعضها على نار قليله، ومن بعد كي نشوف هذيك كلش تقلى، تعرفوها كي تقلات يا البنات كي تطلق هذيك الزيت تطلق هكا تطلع اللوجه فرات يا البنات. انا مرق وخلاص. ومن بعد كنخلي نستنى كلش حتى يطيب اللحم تاعي. من بعد حمرته في l'air fryer، وجدت لها البيض شرشمته. خلاص يا البنات هذه هي. راح نحي كلش مع بعضها. شوفوا نحي اللحم، نحي هذيك قولوا لي نتوما، نحي الحمص، نحي زروديه، كلش كيما هكا باه كي نجمرها على la sauce تكون صافية ما فيها حتى حاجة. هنا نخليها تشرب على نار قليله، وما تنساوش يا البنات ديروا لها شوية تاع زبدة باش تزيد لكم بنه على بنه. وخلاص والوصفه تاعي في طبق التقديم. شاهدكم في الجنة يا حبيباتي، ما تنساوش الحرور يا حبيباتي، وجمعه مباركة والسلام عليكم.